بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات القناة ديالنا سولو اس في تي. اليوم كيف ما كتشوفوا في العنوان وجدنا لكم تصحيح ديال مادة تخصص علوم الحياة والأرض دجنبر 2018. إذا من بعد ما درنا التصحيح ديال مادة التخصص 2020 و 2019 اليوم غنديرو 2018 فقط للإشارة. هنا زدنا في العنوان دجنبر علاش؟ لأن في 2018 دارو جوج المباريات، دارت مباراة ديال دجنبر يعني الدورة ديال دجنبر ودارت مباراة في يناير، دونك كاينين دورتين في 2018. دونك هاد الدورة اللي غادي نصحو اللي هي ديال الدورة ديال دجنبر. ما نطولوش عليكم، ندخلوا مباشرة في يعني صلب الموضوع. الوغ هنا هاد الامتحان هذا كانوا فيه تقريبا 16 سؤال رئيسي وأربعة أسئلة فرعية. بحال هاد الأسئلة فرعية لأن هو الأسئلة اللي كتكون فيها وثائق وفيها الجزء الأول، السؤال الأول والسؤال الثاني. معليش، دونك دابا غادي نحاولو نشوفو لو دومين 1 ولا هو بيولوجي. Chez l'aguinon rhésus, le cycle sexuel sont semblables à ceux de la femme. هاد الجوينون ريسوس عنده الدورة الجنسية متشابهة مع الدورة الجنسية ديال الأنثى. Chez une gonon ovarictomisée, c'est-à-dire on enlève يعني تنحيدو ليها l'ovaire ديالها. On maintient à partir du temps T0 par un dispositif adéquat un taux plasmatique d'ostradiol égal à 60 picogrammes par millilitre. شنو معنيتها؟ معنيتها انه انطلاقا من T0 avec un dispositif adéquat كنخليو لو طو دوستراديول égal à 60 picogrammes par millilitre. c'est-à-dire يعني كتبقى لا كونستانت ديال لوستراديول اولا كتبقى يعني لا فالور ديال لوستراديول او بيان لا كونسونطراسيون ديال لوستراديول كونستانت à partir de T0. au temps T1 en injectant plus une forte dose d'ostradiol. يعني في الزمن T1 كنزيدو نحقنو واحد لا forte concentration ديال لوستراديول. le document ci-contre montre les résultats de dosage de LH et de stradiol. فهنا كيف ما تشوفوا معايا بالنسبه للستراديول في الزمن تي 0 كنا يعني درنا واحد لا كونسونطراسيون ديال تي ديال يعني انطلاقا من تي 0 درنا واحد الكونسونطراسيون اللي يعني كتساوي 60 بيكوغرام بار مليلتر. دونك هنا هاهي كيف ما تشوفوا لا كونسونطراسيون اللي كونستانت. باغ كونتخ ولا بالموازاة مع هذا لوغسك دونك هنا فاش عندنا واحد لا فيبل كونسونطراسيون ديال يعني ديال لوستراديول، هنا كنلاحظوا بان شنو تيوقع ال اش دونك il commence à diminuer progressivement. une fois au T0 مباشره فاش كنوصلوا لل T1 دونك كنديروا واحد لانجيكسيون très important ديال لوستراديول. هاد لانجيكسيون ديال لوستراديول اون باراليل معاها تتوقع عندنا ان اوغمونطاسيون غابيد ديالاش اي امبورطون ديال ال اش. سيتادير الا بغينا نقولوا راه لوستراديول كيدير واحد الريترو كونترول بوزيتيف على ال اش. Le résultat c'est contre mise en relation avec les connaissances relatives à la régulation des hormones sexuelles permettant d'affirmer que يعني هنا هاد النتائج ديال هاد التجربة كتبين لنا العلاقة ما بين لي كونيسونس غولاتيف à la régulation hormonale des hormones sexuelles. دونك شنو كتقول لنا هنا؟ تعطينا واحد لافيرماسيون. شوفوا شنو اللي صحيح. le maintien de taux d'oxygène ou bien de taux sanguin d'ostradiol autour de 60 picogrammes par millilitre se traduit par يعني فاش كنديروا واحد الكونسونطراسيون ديال لوستراديول constante à 60 picogrammes par ml, ceci se traduit par soit est-ce que une élévation de l'amplitude
du pulse de LH يعني واش لا بولس او البيك ديال LH يعني l'amplitude ديال المنحنى كيرتفع. une diminution de l'amplitude du pulse de LH une élévation يعني واش كيرتفع دونك هنا واش كيرتفع هاد l'amplitude او لا تينخفض. une élévation suivie d'une diminution de l'amplitude du pulse de LH يعني واحد الارتفاع متبوع بواحد الانخفاض. une diminution suivie d'une augmentation يعني العكس ديال الاول. اذا هنا في الحالات كاملين الا شفنا وإلا ركزنا شنو كنلاحظوا اولا في هذه الحاله يعني فاش كنجيكتيو اتي زيرو فاش كنجيكتيو اتي زيرو شنو كنلاحظوا فاش درنا هاد 60 بيكوغرام كنلاحظوا بانها هاي 60 بيكوغرام يعني كونستانت ولكن ال اش شنو وقع له او كور دو طون من بعد التي زيرو كنلاحظوا انه بقى تينخفض بواحد الشكل تدريجي. دونك شنو وقع لامبليتود الوسع ديالو il diminue donc c'est une diminution de l'amplitude du pulse ديال LH. donc الاختيار اللي صحيح هو B. إلا تابعنا une faible concentration de stradiol exerce sur la sécrétion de LH une rétroaction. يعني هنا فاش كتكون عندنا واحد لا faible concentration ديال لوستراديول هاد لا فيبل كونسونطراسيون كدير ان ريترو كونترول واش نيجاتيف ولا بوزيتيف او لا نيجاتيف سويفي دين رياكسيون بوزيتيف او لا بوزيتيف سويفي دين رياكسيون نيجاتيف. اذا هنايا لاحظوا معنا هنا une faible concentration هاي فاش كتكون عندنا الكونسونطراسيون ديال لوستراديول ضعيفه شنو وقع ال LH بدا تينقص. دونك هادي سيتين ريترو اكسيون يعني ال LH كينقص علاش لان الكونسونطراسيون هنا ضعيفه. دونك سيتين ريترو اكسيون مي الي نيجاتيف. دونك لا بروبوزيسيون اللي صحيحه هي سي. concernant l'histologie de l'appareil respiratoire يعني هنا كنهضروا على l'histologie ديال الجهاز التنفسي. la synthèse ou la synthèse et la sécrétion de surfactants sont assurées par le pneumocyte de type 1. يعني الانتاج او الانتاج والافراز ديال السيرفاكتون شكون اللي كيديرها او شكون اللي كيتحكم فيها او شكون اللي كيامن هذه القضيه هما لي بنوموسيت دو تيب 1. هادي سي اون بروبوزيسيون كتبان مزيانه ولكن نشوفوا لي بروبوزيسيون الاخرين. لا باروا الفيولير اي كومبوزي دان تيسي كونجكتيف faiblement vascularisé non fait la vascularisation. La paroi alvéolaire est pauvre en fibres élastiques. Non, les alvéoles sont tapissés par des cellules épithéliales appelées pneumocytose. Pneumocyte, mais pneumocytose. Donc, هنا la proposition اللي صحيحة هي la proposition A. La synthèse et la sécrétion des surfactants sont assurées par les pneumocytes de type 2. باردون هنا ماشي اللي صحيحه قلنا هي لا دوزيام دونك عندنا شي خطا هنا عندنا شي خطا لا الو غادي نصححوا هذا الخطا مباشره لان اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون. هنا ما عندناش فيبلومون فاسكولاريزي دونك هنا الا سمحتوا لي راه عندنا ان بتيت فوت هنايا pendant la préparation درنا واحد لا فوت اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون ا بالنسبه لا كيستيون 2 اللي صحيح هو لا بروبوزيسيون ا. هي هذه كتبانش غادي نبدلو ليها هذا اللي صحيح هو لا بروبوزيسيون ا. غادي نحاولوا ندوروا عليه هنايا باردون دونك اللي صحيحه قلنا هي لا بروبوزيسيون ا. حنا درنا عليها واحد الكروه هنايا باش تبقى باينه فوالا. دونك عقلوا هنا اللي صحيح راه لا بروبوزيسيون ا يعني la synthèse et la sécrétion des surfactants est assurée par les pneumocytes de type 2.
بالنسبة لا question 3 بالنسبة لا question 3 dans le cycle cardiaque يعني في الدورة ديال الدورة القلبية كاين لو سيستول وكاين لو ديستول. لو سيستول هنا عندنا واحد مجموعة من لي بروبوزيسيون نشوفو شكون اللي صحيح. لو سيستول est une relaxation d'une cavité cardiaque. Non, chez la relaxation d'une cavité cardiaque. Le systole auriculaire et le systole ventriculaire sont synchrones. Non, كاينش لا synchronisation بيناتهم كاينه مع الدياستول. Lors de la systole ventriculaire les valves mitrales et tripsites sont fermées. هادي صعبة، هادي مزيانة. كيكونوا مسدودين هاد لي فالف ميترال و تريكوبسيت كيكونوا مسدودين. هذا ولكن في السيستول فونتريكيلار ماشي اوريكيلار. لو سيستول دure plus longtemps que le diastole. non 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 non. دونك اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون لا بروبوزيسيون سي. حنا رانا درنا واحد الخطأ غادي نحاولوا. دونك هنايا لا بروبوزيسيون اللي صحيحه ماشي يعني دي وانما سي. راهي درناها علمناها هنايا باش ميوقعش لنا نفس الخطا. La parthénogenèse est un mode de reproduction assuré par la يعني ainsi de suite en deux parties. La parthénogenèse واش un individu qui ne produit ni d'ovule ni spermatozoïde. ما كاينش هاد المعلومه او هاد لي كاركتيرستيك ما كاينش عند البارتينوجينيز. سي ان مال كي بوف سو برودوير sans l'intervention des mâles. يعني مال غيولد بوحدو ما يمكنش. سي femelles qui peuvent se reproduire à partir d'œufs qui n'ont pas été fécondés. يعني واحد الانثى اللي تقدر تكاثر انطلاقا من واحد البيضه اللي ما عمرها تعرضت للاخصاب. دونك وي سي فغي. علاش؟ هذا هو البارتينوجينيز اولا هذا هو الخاصيه ديالو. يعني ان الانثى عندها واحد البويضه ما عمرها متخصبه تقدر انها دير لا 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 البارتينوجينيز وبالتالي نحصلوا على واحد نوفو انديفيدي. ولكن هذه الخاصيه ما كايناش عند المال، كاينه عند الفيميل. دونك لا بروبوزيسيون اللي صحيحه ولكن بلاتي نشوفوا دي انديفيدي كي برودويز à la fois les ovules et les spermatozoïdes et donc autofécondation. هذا نسميوه هرمافروديت ماشي بارتينوجينيز. دونك لا بروبوزيسيون اللي صحيحه نعلموها باش ما يكون عندنا اشكال هنايا. دونك هنا راه كيف ما قلت لكم هنا راه اللي صحيحه هي يعني سي. بالنسبه هنا كذلك اللي صحيحه هي سي يعني كيستيون 3. وبالنسبه لكيستيون 2 راه اللي صحيحه هي بي. الوغ هنا عندنا نفس المشكل يعني ما قاديناش الصراحه، نعتذر عن هذه الاخطاء. دونك بالنسبه الواحد جوج هذا راه مزيان اللي صحيحه هو سي. بالنسبه لجوج اللي صحيحه هو ا. بالنسبه لثلاثه اللي صحيحه هي سي هي علمناها هنايا. وبالنسبه لربعه كذلك اللي صحيحه هو سي. وغنمشيو للسؤال 5. concernant le transport de la sève par les tissus conducteurs. شنو هما لي تيسي كونديكتور؟ هما واحد القنوات كيكونوا في لاتيج ديال لا بلانت وكاين كاين لا سيف بروت وكاين لا سيف إلابوري. لا سيف بروت كتطلع من التحت فيها لي سيل مينيرو لو انسي دو سويت. يعني هذاك الشيء اللي كيمتصوه. ولا سيف إلابوري كتهبط من الفوق اللي كيكون فيها لي غليسيد انسي دو سويت. وفيها كاين عندنا الكزيلام وكاين عندنا الفلوام يعني لي تيسي اللي كونديكتور اللي تيدوزو منه. الوغ لو فلوام est un tissu conducteur d'une solution riche en glucides tels que le saccharose
et appelée la sève élaborée. وحنا قلناها هذيك la sève élaborée كتهبط لينا من الفوق وكتكون غنية بالجليسيد، كتكون غنية بالجليسيد وكتدوز في الفلوام. دونك هادي صحيحة، هاد المعطى صحيح. لو فلوام est un tissu conducteur d'une solution riche en éléments minéraux. لي زيليمون مينيرال كيكونوا في هما سميتهم ابلي لا سيف بريت، لا سيف بريت وي، مي ما تيكونوش في الفلولام، كيكونوا في الكزيلام. لو كزيلام est un tissu conducteur d'une solution riche en glycide، d'une solution riche en minéral tel que le saccharose appelé la sève. سميتها لا سيف بريت ولكن ما فيهاش السكروز، ما فيهاش السكروز، تيكونوا فيها لي سيل مينيرو. لو كزيلام est un tissu conducteur d'une solution riche en éléments minéral appelé la sève élaborée. هذه الجمله كلها صحيحه الا هنايا اللي سميتها لا سيف بريت ماشي لا سيف élaborée، وبالتالي الجواب اللي صحيح هو الجواب ا. afin de mettre en évidence l'influence et la durée de période sombre sur la photosynthèse nette. يعني باش نشوفوا التأثير ديال المدة ديال الدورة المظلمة على التركيب الضوئي، غندير واحد التجربة اللي دارها إميرسون اي أرنولد en 1932. داروا des expériences sur des algues vers unicellulaires. عندهم لي كلورور et en suspension. مزيان. هنا شنو غادي يديروا؟ انتبه معايا مزيان شنو غادي نديروا. الو l'incorporation de CO2. دونك اول حاجه عندنا لو CO2. شنو درنا لهاد لو CO2؟ درنا له لانكوربوراسيون اي ميزور، او يعني عبرنا l'incorporation de CO2 en lumière intermittente à l'aide d'un tube nuant intense qui produit des éclairs brefs ديال 10 ديال les microsecondes séparés par des intervalles variables d'obscurité entre 1 et 40 millisecondes. إذا هنا شنو درنا؟ l'incorporation de CO2 est mesurée en lumière intermittente à l'aide d'un tube nuant. هاد لو تيب نيون انتونس شنو كيدير؟ كيبرودوي لينا اولا كيدير لنا واحد الفتره ديال الاضاءه ديال 10 ملي سكوند، وكيتبعها بواحد الفتره ديال الاضاءه باردون ماشي 10 ملي سكوند، 10 ميكرو سكوند، وكيتبعها بواحد الفتره ما بين 1 حتى ل 40 ملي سكوند ديال الظلام. expérimentalement chaque mesure est réalisée pour un total de 10 000 éclairés de 10 microsecondes, soit un total de 1 seconde par 100 et 4000, soit un total d'obscurité compris entre 1,6 à 64 minutes. La courbe ci-dessus représente les résultats obtenus. Donc شوفوا la courbe شنو كنلاحظوا. هاد العملية درناها في جوج ديال الحالات، في درجة الحرارة 25 دوغري سلسيوس وفي درجة الحرارة 5 دوغري سلسيوس. شنو كنلاحظوا؟ أن لا ديغي دو بيريود دو سومبر او لا شنو يعني بالنسبه لا فوتوسينثيز او لانكوربوراسيون ديال لا فيكساسيون ديال السي او كيفاش كتطور. كل ما زادت لا دوري يعني à 5 دوغري سلسيوس، كل ما زادت لا ديري دو لا بيريود سومبر يعني الفتره المظلمه، كل ما كانت لانكوربوراسيون ديال السي او 2 تري امبورطون. alors que à 25 degrés Celsius depuis le début de l'expérience jusqu'à la 20e milliseconde, on remarque que plus la concentration ou bien plus la durée de la période sombre augmente, plus l'incorporation de CO2 est importante. Après, par la suite, même la durée de la période sombre augmente, l'incorporation de la CO2 reste constante. Donc, à partir des informations apportées par le document et les connaissances relatives à la production de la matière organique par les végétaux verts, on peut affirmer que la photosynthèse nette est
déclorère يعني l'incorporation de ces à 20 ou bien à 5 degrés Celsius. يعني هنا التركيب الضوئي ديال هاد لي كلورير في 5 degrés Celsius واش diminue lorsque la durée de la période sombre augmente. واش كينقص فاش كتزاد لا دوغي؟ لا، ها هو راه كنشوفو بانه كيتزاد. augmente lorsque la durée de la période sombre augmente. دونك هادي تقريبا صحيحه. augmente lorsque la durée de la période diminue et indépendamment de la durée. دونك اللي صحيحه هي الاختيار هو الاختيار بي. علاش؟ لانه تيقول لنا راه لا photosynthèse augmente lorsque la durée de la période sombre augmente. يعني كل ما تزاد هذا كيتزاد هذا. دونك هذا عندنا منحنى خطي فين ا 5 degrés Celsius. ركزوا على هاد 5 degrés Celsius اللي كتبوا لنا هنايا. اذا لا بروبوزيسيون صحيحه هي لا بروبوزيسيون بي. ندوزو للسؤال رقم 7. chez les plantes la croissance résulte de quoi? La croissance résulte de quoi? واش d'une augmentation de nombre de cellules. هاد العمليه كتسمى الميراث. او لا دين كروزمون دو لا تاي دو سيلول. اولا هذه كتسمى لوكسيز. ولكن يعني في الحقيقه شي لي بلانت هاد لا كروسونس راه فيه الميراث وفيه لوكسيز. اذا ما يمكنش تكون ا بوحدها وما تكونش تكون بي بوحدها. بالنسبه للسي سي لا combinaison de des phénomènes ميراث et oxyse. إذا هادشي اللي قلنا دابا. دونك هنايا هاد لا بروبوزيسيون مزيانة. نشوفو دي de l'activité méristème localisée au niveau de toutes les tissus. non. دونك هنايا شناهي هاد العملية هادي؟ شناهي هي؟ يعني لا croissance des plantes كتكون فيه combinaison ما بين l'augmentation du nombre de cellules اللي كتسمى الميراث وما بين la croisement de la taille des cellules اللي كتسمى l'oxyde. Donc le صحيح هو c'est chez les plantes à fleurs lorsque lors de la reproduction sexuée. يعني عند النباتات الزهرية وأثناء التوالد الجنسي شنو كيوقع؟ واش les graines de pollen germent et le noyau végétatif dégénère. يعني كنعرفوا بأن هذيك les spermatozoïdes او لا سيلول يعني الفيجيتال شنو كيكون فيها؟ دونك هنا قلنا بانه لا بروبوزيسيون تيقولوا لي فيها لو غران دو بولين جيرم اي لو نوايو فيجيتاتيف ديجينير. يعني النواة الانباتيه كتفتت اولا كتنحل. alors que le noyau reproducteur se divise en deux noyaux mâles ou spermatozoïdes. يعني حنا كنشوفوا هذيك lorsqu'il y a une germination ديال لي غران دو بولين كنشوفوا فيها دو سيلول. هذيك الحبه ديال لي غران دو بولين كيكونوا فيها واحد جوج ديال لي سيلول. هاد جوج ديال لي سيلول وحده وسط وحده. شكون هما هاد لي سيلول؟ وحده توالديه وحده انباتيه. هذيك اللي انباتيه كدير لينا الانبات ديال لو تيب بولينيك اللي غيدوز منه لي غرا. وهذيك التوالديه غادي تدوز دونك لورسكو لو باساج ديالها لور دو باساج ديالها كتنقسم il se divise en deux noyaux mâles ou bien deux spermatozoïdes. دونك هاد لا بروبوزيسيون كتبان على انها صحيحه. لو contenu du type pollinique se décharge dans le sac embryonnaire. L'un des spermatozoïdes s'unit avec l'osphère et donne la zygote accessoire. ما عطيناش لا زيغوت هنا اكسسوار، عطينا برينسيبال. دونك اللي صحيح قلنا هو الأ. نشوفوا هاد لي زوتر بروبوزيسيون. سي لو كونتوني دو تيب بولينيك سو ديشارج دون زاك embryonnaire. وي l'un des spermatozoïdes va s'associer avec le noyau polaire et forme un zygote principal. لا les spermatozoïdes associés avec l'osphère ماشي بجوجهم كيمشيو مع l'osphère باش يديروه. دونك اللي صحيح هو يعني هاد ثلاثه بي و سي و دي يعني ما بعادين. الوغ هنا لاحظوا معايا هنايا بالنسبه لسؤال سعود les figures ci-dessus représentent 4 cycles de développement qu'on rencontre chez les végétaux. شوفوا معايا F
هاد اف اللي كنشوفو كتعني فيكونداسيون، جي كتعني غاميت، ار سي كتعني قسم اختزالي ريدكسيون كروماتيك، اس كتعني سبور، و زد كتعني زيغوت. الا شفنا هادي لا فاز اللي دومينون هو لا فاز مونويك او لا يعني الابلوفازيك. دونك هاداك سيتين سيكل ابلوفازيك الا بغينا نقولو مونوجين او ديجينيتيك ابلوفازيك او لا مونوجينيتيك. مهم نشوفوا بعدا المعطيات اللي عندنا. دونك لا فاز دومينونت هنايا شكون هي؟ لا فاز ابلوفازيك. هنا هادي فيها هادي مونوجينيتيك، هادي ديجينيتيك، يعني فيها جوج لي فاز. ما كاينش لا دومينونس، كاين ابلوفازيك و ديبلوفازيك. هادي فيها لا دومينونس ديال لا فاز، لا دومينونس توتال ديال لا فاز ديبلوفازيك. هادي شنو كنلاحظوا فيها؟ هنا عطاتني يعني دونك هنايا عندي لا فيكونداسيون ولاو عندي دوزين، بقاو ليا دوزين حتى لهنا. عاد وقعت ليا لا ريدكسيون كروماتيك. فاش وقعت لي لا ريدكسيون كروماتيك ولاو عندي ان سول ان. اذا الا رتبناهم مثلا واحد جوج ثلاثة أربعة لي نون كوريسبوند ا سو سيكل. دونك هنا عندي هادي ابلوفازيك، هادي ابلو ديبلو، هادي ديبلو، وهادي تكون يعني ابلو ديبلو. الوغ هذا كاين واحد الخطأ، نعتذر عن هذا العطب خارج عن إرادتنا. غنتوقفو حتى نصلحو هذا العطب ونكملو إن شاء الله. الوغ كنا هضرنا على هاد لي سيكل اللي عندنا هنايا، وقلنا بأنهم هاد لي سيكل يعني فيهم أبلو ديبلو. دونك كاينه لا بروميير سيكل هادي راها ابلوفازيك مونوجينيتيك، هادي ديجينيتيك ابلو ديبلوفازيك، وهادي مونوجينيتيك يعني ديبلوفازيك، وهادي الا قلنا نقدروا نقولوا تريجينيتيك ابلو ديبلو فازيك. دونك لا السيكل الاولى، السيكل الاولى السيكل الاولى ها هي شوفوها معايا، هذيك سيت سيكل مونوجينيتيك ابلوفازيك. غادي نشوفوا شكون اللي عندهم اولا هاد الاختيارات بربعه شكون اللي فيه مونوجينيتيك ابلو ديبلوفازيك. الوغ هنايا الاولى الاختيار رقم واحد كيهضروا على تريجينيتيك. دونك ممنوع من يعني هنا ما كاينش رقم واحد ماشي تريجينيتيك، مونوجينيتيك. لا بروبوزيسيون بي داير لنا سيكل ديجينيتيك، دونك حتى هي ملغيه. ولكن واحد في السي وواحد في الدي دايرين لنا سيكل مونوجينيتيك ديبلوفازيك. ديبلوفازيك اذا هنا هاد ديبلوفازيك، وهنايا في الدي دايرين لنا السيكل مونوجينيتيك ابلوفازيك. اذا هادي واش ابلوفازيك ولا ديبلوفازيك؟ هي مونوجينيتيك يعني فيها طور واحد، ولكن هذاك الطور واش احادي ولا ثنائي؟ هو احادي، اذا مونوجينيتيك ابلوفازيك. دونك سيكل مونوجينيتيك ابلوفازيك هادي رقم واحد في هادو بربعه. رقم الواحد اللي صحيحه هي هادي، دونك هي اللي كاينه في الاختيار دي، وبالتالي بلا من نقلب على الاخرين غيكونوا صحاح اكيد. مفهوم؟ لأن الاختيار اللي صحيح هو دي. الا جينا نتاكدوا الثانيه سيكل ديجينيتيك ابلو ديبلوفازيك، ها هي جوج سيكل ديجينيتيك ابلو ديبلوفازيك. الا مشينا للثالثه سيكل مونوجينيتيك ديبلوفازيك، ها هي مونوجينيتيك ديبلوفازيك. والا مشينا الاخيره سيكل تريجينيتيك حيت فيها لي سبور. دونك لا بروبوزيسيون اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون دي. هنا dans le cadre de l'étude de la transmission des caractères héréditaires chez la drosophile, on propose les résultats du croisement suivant. يعني بغينا ندرسوا انتقال واحد الكاركتير واحد الصفه عند لا دروزوفيل، كنديروا التزوجات الاتيه. Le premier croisement se réalise ou bien réalisé entre une drosophile sauvage عندها لي زيل لونغ اي لي زيو روج. هما السوفاج عقلوه ليهم زيل يعني لونغ اي لي زيو روج. اي لا دروزوفيل
اللي عندها les ailes vestigiales et les yeux bruns. Les individus de la génération F1 sont tous de phénotype sauvage. شنو معنيتها؟ معنيتها بأن أولا F1 متجانس, c'est-à-dire que les parents sont de race pure. يعني la réalisation de la première loi, hein, de Mendel. Donc les parents sont homozygotes. ومعلومه اخرى اللي نقدروا نخرجوا بويسكو اف 1 كلها عندها فينوتيب سوفاج. اذا شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا بان لا دروزوفيل لي سوفاج, يعني لاليل ريسبونسابل دي زي لونغ دومينونت سيغ لاليل ريسبونسابل des ailes vestigiales. Et l'allèle responsable des yeux rouges est dominante sur l'allèle responsable des yeux bruns. Donc هذا هو التحليل اللي ممكن نديرو بالنسبه للبروميي كروازمون. بالنسبه لا دوزيام كروازمون on réalise entre des mâles des ailes vestigiales. شكون هما فيستيجيال؟ هو المتنحي les yeux bruns avec les femelles. اذا هذا المتنحي كيف داير؟ كيفاش غتكون لي زايل؟ يعني حيت هو متنحي, حيت هو متنحي دونك كيفاش غيكون اوموزيغوت, يعني متشابه الاقتران. اي هادو لي مال اي لو فيميل دو لا جينيراسيون اف 1. هاد لي فيميل دو لا جينيراسيون اف 1 كيف دايره؟ عندهم فينوتيب سوفاج, وهذاك فينوتيب سوفاج هو اللي دومينونت, وهما ديجا مزوجين مع واحد الفينوتيب اللي ماشي شوفاج. دونك هما غيكونوا هاد الاف 1 غيكونوا هيتيروزيغوت, مختلفين الاقتران بالنسبه للحليلين معا. لو طابلو سويفون بريزونت لي ريزولتا دو لا جينيراسيون اف 2. شنو عندنا في هاد اف 2؟ لي زايل لونغ اي لي زايل روج عندنا 716. هذا سي ان فينوتيب بارونتو, واحد المظهر ابوي. يعني كان عندنا في لي بارون زايل روج, زايل لونغ و زيو روج. زايل لونغ اي زيو برون, هذا مظهر جديد التركيب. زايل لونغ زايل فيستيجيال اي زيو روج, هذا جديد التركيب. زايل فيستيجيال اي زيو برين, هذا يعني جديد التركيب, باردون هذا مظهر ابوي. اذا هاد 296 و 238 هادو مظاهر جديد التركيب, ماشي هاد المظاهر ما كانتش عند الابوين. ولكن 702 و 716 هادو مظاهر ابويه, بمعنى ان لي دو اولا هاد لي غوكومبيني اولا لي فينوتيب نوفيلمون غوكومبيني, يعني المظاهر جديده التركيب النسبه ديالها قليله مقارنه مع المظاهر الابويه. وفاش كتكون عندنا شي حاله بهكا, هذا يعني ان الاباء يعني الحليلان مرتبطان او المورثتان المدروستان مرتبطتان. اذا هنا 10 واحد لي دو جين سون ليي مزيان كار لا جينيراسيون اف 1 اي كومبوزي دو. كيفاش؟ علاش هادو لي دو جين علاش ils sont liés, او شنو اللي غيخلينا نقولوا بانهم راهم ليي؟ واش حيت دو فينوتيب بارونتو et deux phénotypes recombinés sont de proportion égale. إلا خدينا لي فينوتيب بارونتو 702 و 716 مع لي نوفيلمون روكومبيني 238 236, واش عندهم نفس البروبورسيون؟ نو. اذا هذه خاطئه, خاطئه. 4 phénotypes parentaux dont les proportions sont différentes. هاد لي 4 phénotypes, واش عندنا 4 phénotypes عندهم les proportions sont différentes, mais est-ce qu'ils sont tous parentaux? non, ماشي كاملين parentaux. alors donc قلنا هنايا الاولى صحيحه, الثانيه قالوا لنا 4 فينوتيب بارونتو. هاد لي 4 فينوتيب ماشي كلهم بارونتو, غير جوج لي بارونتو, ردوا البال مزيان. سي 4 فينوتيب روكومبيني, لا ماشي كلهم روكومبيني, باش نتفاهموا, هاي غير هاد جوج لي روكومبيني. كيفاش تنعرفوا هادشي؟ هانت حنا شنو زوجنا في الاول زيو او بيان لي زي لونغ اي لي زيو روج. زي لونغ زيو روج مع من؟ مع زي الفيستيجيال زيو برين. اذا زي لونغ زيو روج هذا ابوي, ها هو في اف 1, وزي الفيستيجيال زيو برين هذا حتى هو ابوي, صافي. ولكن زي الفيستيجيال زيو روج ما كاينش عندنا,
في لي بارون. اذا هذا مظهر جديد التركيب، زي الفغو زي اللونغ اي زيو بغين، هذا تا هو مظهر جديد التركيب. اذا هاد المظاهر بربعه راه ماشي كلهم ابويين وماشي كلهم غوكومبيني، صافي، يعني فيهم جوج ابويين وجوج غوكومبيني، ولكن ماشي بنفس لي بروبورسيون كما قالوا لنا في لا بروبوزيسيون ا. اذا شنو كيبقى لنا؟ كتبقى لنا البروبوزيسيون دي هي اللي صحيحه. علاش؟ غادي نشوفوا دو فينوتيب بارونتو اللي هما 716 و 702 مالهم ماجوريتير، يعني هما اللي عندهم نسبه كبيره. اي دو فينوتيب غوكومبيني، جوج مظاهر جديد التركيب، مالهم مينوريتير، يعني هما اللي عندهم نسبه قليله. دونك هنا الجواب الصحيح هو الجواب يعني التالي، او لا يعني لا بروبوزيسيون دي. السؤال 10 جوج. L'apparition de phénotypes recombinés à la génération F2 s'explique par le brassage. انتبه، ردوا معايا البال هنا مزيان، راه الا ما قريتوش التمرين وبالضبط الا ما قريتوش الدوزيام كروازمون بشكل مزيان ما تقدروش تجاوبوا على هذا السؤال. لاباريسيون دو فينوتيب ريكومبيني على جينيراسيون اف 1، هاد الجوج هادو اللي بانوا لينا هنايا هما نتيجة ماذا؟ سيكسبليك باغ لو براساج، يعني كنفسروهم باش واش ان براساج انترا كروموزوميك. هنا خصنا نبينو ما بين انترا كروموزوميك و انتر كروموزوميك، يعني بين التخليط الديم صبغي وبين التخليط البي صبغي. ردوا البال هنايا، كاين لانترا كروموزوميك لورسكو لي جين سون ليي، كيعطينا واحد النسبة صغيرة ديال لي نوفيل غوكومبيني، و انتر كروموزوميك كيعطينا واحد النسبة كبيرة ديال التغيير، وغالبا تيكونوا يعني في حالات كثيرة تيكونوا الخلايا او البوريتتان المدروستان مستقلتان، يعني غير محمولتان على نفس الصبغه. اذا هنا اولا تاكدنا باللي انترا كروموزوميك، ولكن وقتاش دارت هاد الانترا كروموزوميك؟ واش لوغ دو لا فورماسيون دي غاميت شي لي مال دي زيل فيستيجيال اي زيوبغين. ها لي مال دي زيل فيستيجيال، دونك هنا شنو خدينا؟ ها هو في مال او زيل فيستيجيال اي زيوبغين. هاد لي مال كيف دايرين؟ كيف دايرين؟ راه هما المتنحين، وقلنا في البدايه غيكونوا متشابهي الاقتران. اذا هنا اللي كانوا متشابهي الاقتران واخا يدار ليهم لو بغاساج انترا كروموزوميك ما غادي ياثر بوالو. علاش؟ ان سون ايدونتيك، يعني اوموزيغوت، ماشي ايدونتيك، اوموزيغوت، وبالتالي هنا ماشي عند لي مال انترا كروموزوميك بوندون لا فورماسيون دي غاميت، ولكن ماشي عند لي مال وماشي بهذيك الكاركتر. نمشيو للثاني، انتر كروموزوميك لوغ لا فورماسيون دي غام. هنا ماشي انتر كروموزوميك حيت لي دو جون سون ليي، وماشي عند لي مال. مفهوم؟ بقى لينا عاوتاني السي و دي. السي و دي شنو الفرق بيناتهم؟ بجوجهم تيقولوا لي عند لي فيميل دو لا جينيراسيون اف 1، ولكن واحد انترا كروموزوميك وواحد انتر كروموزوميك. شكون اللي غيكون صحيح؟ من طبيعه الحال اللي تيقول لي باللي راه انترا كروموزوميك، يعني دم صبغي او دم صبغيات نفس النوع، غير هو ماشي عند لي مال، عند لي فيميل. علاش؟ لان لي فيميل ديال الكروازمون اللي غتعطيني الاف 2، لي فيميل ديال الكروازمون اللي غتعطيني الاف 2 شكون هما؟ الوغ اي دي فيميل، هاي اي دي فيميل كيم دايرين دو لا جينيراسيون اف 1. هاد لي فيميل دو لا جينيراسيون اف 1 عندهم واحد الفينوتيب سوفاج، هاد الفينوتيب سوفاج، ولكن راهم ديال الاف 1 اللي هو لقيناه كله متجانس. شنو معنيتها؟ معنيتها ان الابوان من سلاله نقيه. اذا اللي سوفاج عطاونا واحد الكاركتير، واللي ماشي سوفاج عطاونا واحد الكاركتير، بمعنى ان الاف 1 كيف دايره؟ هاد الاف 1 راه ماشي اوموزيغوت، راه ايتيروزيغوت. زوجناها باش نحصلوا على الاف 2، زوجناها مع لي مال ازيل فيستيجيال وزيو روج، يعني هذوك اللي متنحين واللي يعني بطبيعه الحال غيكونوا اوموزيغوت. دونك شكون اللي غيتحكم في لي فينوتيب الجداد؟ واش اللي اوموزيغوت ولا ايتيروزيغوت؟ بطبيعه الحال اللي اوموزيغوت، اللي ايتيروزيغوت. علاش؟ لان اللي اوموزيغوت غيعطينا نوع واحد من الحالي.
غيعطينا نوع واحد من اللحم. اما اللي ايتيروزيغوت فغيعطينا 4 الانواع ديال الحليلات. وبالتالي لا بروبوزيسيون اللي غتكون صحيحه في السؤال 10 جوج هي لا بروبوزيسيون سي. intrachromosomique يعني بصبغي lors de la formation des gamètes chez les femelles de la F1. chez les femelles de la F1. نمشيو للسؤال 11 واللي كيهضر لينا على لا غريب. لا غريب قال لك ايتين مالادي كي كوز ان مورتاليتي امبورطون شي لي بيرسون اجي. يعني لا غريب بحال كورونا مثلا. اعتذر جاوبوا على واحد. اذا نتابع بالنسبه لا كيسيون 11 قلنا لا غريب ايتين مالادي كي كوز ان مورتاليتي امبورطون شي لي بيرسون اجي et les sujets fragiles diagnostiqués rapidement la grippe. Alors هنا هاد لا غريب قلنا كتأدي لواحد النسبة كبيرة ديال الوفاة يعني مورتاليتي شي لي بيرسون عند الناس اللي اجي ولي سيجي اللي فراجيل يعني عند الناس اللي ضعاف. دياغنوستيكي رابيدمون لا غريب يعني التشخيص المبكر لهاد لا غريب pour le médecin revêt alors une importance particulière dans son choix de prescrire le traitement adapté. يعني الا كان واحد التشخيص مبكر كيعطينا واحد يعني تيخلينا باش نختاروا ولا تيخلي الميدسان باش يختار هذاك التريتمون ولا الوصفه اللي مناسبه. لو تيست ترود est un test de diagnostic rapide de la grippe. On cherche à comprendre le fonctionnement de ce test. هاد لو تيست ترود كيدير لنا واحد diagnostic rapide de la grippe. On cherche à comprendre le fonctionnement de ce test. يعني بغينا نشوفوا هاد لو تيست كيفاش كيخدم. Le document en dessous montre une représentation simplifiée ديال لو تيست avant le dépôt. يعني هنا مازال ما درناش لو ديبو ديال البريليفمون. هاد لو تيست شنو فيه؟ عندنا واحد البوندلات فيها ان زون دو ديبو دو بريليفمون. هاد واحد المنطقه ديالاش ديال الوضع البريليفمون اولا يعني هذيك العينه ديال الدم ديال الشخص اللي غنديروا له التيست مثلا اولا ماشي الدم وانما مثلا هذاك البريليفمون اللي كنديروا او نيفو د لا كورج اولا او نيفو د ني. بحال مثلا في التيست ديال كورونا كانوا كيخشيو واحد لي بيكات في النيف لداخل تيدوروهم وتيجزوا لي بريليفمون اولا في لا كورج في الحلق باش يشوفوا هذيك لا غريب واش كاينه ولا الى اخره. وكنوضعوا البريليفمون فين في هاد لا زون دو ديبو دو بريليفمون. هاد لا زون دو ديبو دو بريليفمون شنو فيها؟ فيها دي زونتي كورب اونتي غريب موبيل. اونتي كورب اونتي غريب موبيل صافي مضادات الاجسام يعني ضد لا غريب ياك موبيل غير نون فيكسي. وعندنا ان زون دو تيست. هاد زون دو تيست شنو فيها؟ فيها واحد لونتي كورب اونتي غريب واحد مضاد اجسام مضاد لا غريب. وعندنا واحد لا زون دو كونترول فيها دي زونتي كورب اونتي كورب مضادات الاجسام مضاده لمضادات الاجسام. مفهوم جيد. سو تيست بيرمي دو ديتيكتي لانتيجين فيرال دو لا غريب يعني كنا نحددوا هذاك الجسم الغريب ديال لا غريب dans le prélèvement effectué au niveau de la gorge ou du nez. L'échantillon prélevé est déposé à l'extrémité de la bandelette يعني في هاد لا زون دو بريليفمون. هاد لا زون دو بريليف اولا هاد لا باندليت شنو فيها؟ فيها 3 زون كيف ما قلنا او نيفو دونك زون دو ديبو فيها لي زونتي كورب اونتي غريب موبيل لي ا لور كولويد يعني مرتبطه مع لور كولويد. عندنا ان زون دو تيست فيها دي زونتي كورب اونتي غريب فيكسي سيغ لا باندليت. وعندنا او نيفو دو لا زون دو كونترول دي زونتي كورب اونتي كورب دونك دي زونتي كورب اونتي كورب فيكسي اللي كاينين في هاد لا زون دو كونترول. اذا هنا زون دو كونترول والزون دو تيست هاد لي زونتي كورب اللي فيها فيكسي
اما هنايا لا بروميير زون دو بريليفمون فيها دي زانتيكورب موبيل، غير هو كيختلفوا هاد لي زانتيكورب. مثلا في لا زون دو كونترول فيها دي زانتيكورب انتي كورب، وهنا لا زون دو تيست فيها دي زانتيكورب انتي غريب، وهنا في هاد لا زون يعني دو ديبو ديال البريليفمون فيها دي زانتيكورب انتي غريب موبيل. سي كلير. الوغ نمشيو دابا لو دوكيمون دو CA مونطخ لي ان ريبريزونطاسيون دو تيست دان تيست بوزيتيف. دونك هنايا شوفوا معايا في لو دوكيمون 2 اللي كتبين لينا التمثيليه ولا ديال واحد لو تيست بوزيتيف. فهنايا شوفوا معايا عندي واحد لا بيبيت كونتونون دي بريليفمون افيكتيو او نيفو د لا كورش. واحد لا بيبيت فيها داكشي اللي هزينا من لا كورش اولا من النيف ديال واحد الشخص معين. حطينا هذيك يعني الاخر حطينا شنو فيها هنايا. دونك عندي هذا واحد لونتيجين فيرال دو لا غريب، هو هذا اللي كاين في لا بيبيت، حطيناه في هاد لا زون دو ديبو. هاد لونتيجين فيرال بورت لي شين ا اي لي شين بي، واحد السلسله ا واحد السلسله بي، واحد السلسله ا اللي هي على شكل مثلث، والسلسله بي اللي هي على شكل دائره. دونك ها هو دائره وعندنا مثلث. الوغ شكون اللي كتفيكسا شكون اللي يتم التثبيت ديالها على هاد لي زانتيكورب موبيل، هاد لي زانتيكورب انتي غريب موبيل. دونك كيتم تثبيت لاشين بي، مفهوم. اما لاشين ا فهي اللي غادي تشد لينا مع لي زانتيكورب فيكسي اللي كاينين، لي زانتيكورب انتي غريب فيكسي اللي كاينين في لا زون دو تيست. من بعد هنا هذا هو لو سونس دو ديبلاسمون. دونك هاهما لي زانتيكورب ديال لا زون دو ديبو شدوا ليا لي زانتيجين فيرال بلي دو شين ديالهم وبريزونطاوهم لهاد لي زانتيكورب فيكسي اللي كاينين في لا زون دو تيست. من بعد هادوك لي زانتيكورب موبيل ils vont se déplacer encore une fois لعند la région de contrôle. L'échantillon prélevé est déposé au niveau de la zone de dépôt. ها حطينا l'échantillon. L'ajout d'une solution tampon permet ensuite la migration. يعني كنحطوهم هنا وكنزيدوا واحد لا سوليسيون tampon باش يقدر يهاجر. Le long de la bandelette des anticorps anti-grippe mobiles liés à leur colloïde. Donc هما هادو les anticorps anti-grippe liés à leur colloïde éventuellement associé à l'antigène viral. Donc ها هو l'antigène viral هو هذا، وها هما les anticorps anti-grippe liés mobiles. Donc les anticorps anti-grippe mobiles liés à leur colloïde هما هادو. Ils vont se déplacer tout le long de la bandelette. Quel que soit le résultat du test, donc quel que soit le résultat du test, le nombre anticorps anti-grippe mobile atteint la zone de contrôle. يعني كيف ما كان لو تيست سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف، هاد لي زانتيكورب anti-grippe موبيل كيوصلوا لا زون دو كونترول، يعني الاخرى يعني كيدوزوا في هاد المراحل كامله. بمعنى la fixation des anticorps liés à l'air colloïde est rendue visible par l'apparition d'une ligne colorée sur la bandelette. Donc, les trois ci-dessus, ou bien le document 3 montre l'aspect macroscopique des bandelettes de deux individus. La fixation des anticorps liés à leur colloïde est rendue visible par l'apparition d'une ligne. يعني باش كنعرفوا هنا راه كاينه فيكساسيون ديال لي زانتيكورب liés à leur colloïde كنعرفوها واحد لا باندليت لينا. اذا هنا هاد لو دوكيمون هذا 3 كيبين لنا واحد جوج ديال لي باندليت. ها لا باندليت الاولى لاسبي دي باندليت دان انديفيدي سان، واحد الشخص ما عنده والو. هنا لاسبي دو لا باندليت دان انديفيدي اتان دو لا غريب. شنو كنلاحظوا بالنسبه لا زون دو ديبو دو بريليفمون راهم كيبانوا بحال بحال، بالنسبه لا زون دو كونترول يعني بجوجهم كيبانوا بحال بحال. بمعنى هنا راه ديجا قلناها هنايا quel que soit le résultat du test soit positif soit négatif des nombres anticorps atteignent anticorps anti-grippe mobile atteignent la zone de contrôle. donc كيوصلوا هنايا. غير هو شنو الفرق ما بين هاد لي دو باندليت، سي كو عند الشخص اللي سان يعني ما عنده حتى حاجه، هاد لا زون دو تيست خاويه خوات ما فيها حتى شي حاجه. ولكن عند الشخص اللي اتان هاد لا زون دو تيست كتبان لينا كحله، سيتادير كيليا كيلكو شوز كي كلوش ولا كيليا يعني كاين شي حاجه اللي ماشي هي هذه.
دابا هنا شنو تيقولوا لينا غير كيفاش نقراو هذاك التيست، ما تيطلبوش منا زعما شي حاجه اللي هي صعيبه. لاباريسيون دو لا لين colorée dans la zone de contrôle chez l'individu sain يجي يعني هنا l'apparition de la ligne colorée dans la zone de contrôle، يعني في المنطقه الثالثه، في المنطقه الاخرى فاش كتبان لنا واحد لا لين كولوري عند لانديفيدي سان، عند الشخص اللي ما عنده حتى شي حاجه. يجي ا لاسوسياسيون دي زانتيكورب اونتي غريب موبيل، دي زانتيكورب اونتي غريب موبيل مع من يعني لي افيك لور كولويد مع من؟ واش مع دي زانتيكورب اونتي غريب فيكس اولا مع دي زانتيكورب انتي كورب فيكس اولا مع دي موليكول دانتيجين فيرال اولا دوطخ انتيكورب انتي غريب. دونك هنايا شنو عندي؟ عندي انا لي زانتيكورب انتي غريب موبيل في لا زون 3 مع من كيكونوا شادين ليا؟ ردوا معايا البال، هادو في لا زون 3 هانتو هادو هما لي زانتيكورب انتي غريب موبيل ياك. في لا زون 3 مع من كيكونوا شادين ليا؟ كيكونوا شادين ليا مع لي زانتيكورب انتي كورب. اذا نمشيو للسؤال ديالنا وغادي نشوفوا لا بروبوزيسيون. ها هما لي زانتيكورب انتي غريب موبيل مع من غيكونوا شادين مع دي زانتيكورب انتي كورب فيكسي اللي هما كي كاركتيريز لا زون 3. مفهوم؟ هاد لي زانتيكورب انتي غريب موبيل شنو كيديروا؟ كيهزوا ليا هذاك لونتيجين فيرال وكيديوه لا زون دو تيست وكيديوه لا زون دو كونترول. في لا زون دو كونترول كيتفيكسا ليا مع في هذيك لا زون دو كونترول فيها ديجا دي زانتيكورب انتي كورب مي كي سون فيكسي. دونك هنايا على هذيك لا بونطليت الكحله اللي كتبان لنا في لا زون 3 نتيجه ماذا؟ نتيجه ان ليزون بيان ان اسوسياسيون انتر ان انتيكورب انتي غريب موبيل لي الوغ كولويد مع من؟ مع واحد لانتيكورب انتي كورب مي كي فيكسي. دونك هنا لا ريبونس لي اكزاكت هي البي. بالنسبه للسؤال 11 جوج، لاباريسيون دو لا ليني كولوري دون لا زون دو تيست اون كا دو ريزلتا بوزيتيف. يعني كنهضروا على من؟ كنهضروا على هاد الحاله هادي، هاد التيست سي ان تيست بوزيتيف. شنو وقع فيه؟ شنو وقع فيه؟ يعني شنو نتيجه ماذا هاد لا كولوغاسيون؟ الا شفنا عندي واحد لونتيجين فيرال شاد ليا في هذيك لي زانتيكورب انتي غريب موبيل اللي هما هادو مع من غيتشادو. دونك هاد لي زانتيكورب انتي غريب موبيل مع من غيتشادو ليا في لا زون دو تيست، غيتشدوا ليا في لا زون دو تيست مع لي زانتيكورب انتي غريب، مع لي زانتيكورب انتي غريب. اذا هنا فاش غادي نجيو لي بروبوزيسيون شنو غنلقاو؟ كيقول لنا بان لاباريسيون دو لا ليني كولوري دون لا زون دو تيست اون كا دو ريزلتا بوزيتيف سيكسبليك باغ لا فيكساسيون دي زانتيكورب انتي غريب فيكسي. دي زانتيكورب انتي غريب فيكسي شكون هما؟ دي زانتيكورب انتي غريب فيكسي هما هادو ديال لا زون دو تيست مع من؟ غيكونوا شادين ليا مع هادو. شكون هما هادو؟ مع لي زانتيكورب انتي غريب موبيل. دونك هنا افيك لا شين ا فوالا غادي نرجعوا نقلبوا هادو اللي عندي هنايا، هادو لي زانتيكورب انتي غريب فيكسي مع من كيكونوا شادين ليا. الا لاحظت هنا راه عندهم البلاصه ديال المثلث، وهذاك المثلث ليش كيرمز لاشين ا. مفهوم؟ ولا شين ا ديال من؟ ديال لونتيجين فيرال، يعني لا شين ا ديال لونتيجين فيرال. اذا واش افيك لا شين ا دي موليكول دونتيجين ديجا اسوسيي ا ان انتيكورب انتي غريب موبيل لي الوغ كولويد. دونك هذه صحيحه، لا شين ا ديال واحد لونتيجين اللي ديجا مرتبط بواحد لونتيكورب انتي غريب موبيل، هذه صافا. لا شين بي راه ما شادينش في لا شين بي، على من تنهضروا على لي زانتيكورب انتي غريب فيكسي ما شادينش في لا شين بي. اذا بي غلطه حيت دايرين لا شين بي، ودي حتى هي غلطه حيت دايرين لا شين. افيك لا شين ا دي موليكول دونتيجين ليبر ما شاده في والو. دونك هنا ما يمكنش، لا راه شاده في واحد لونتيكورب انتي غريب موبيل ديجا كاين تمايا. دونك لا بروبوزيسيون اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون بالنسبه للسؤال 12، لو غراف سي كونتر مونتر لا فارياسيون دو طو ديميديتي دو سول اون فونكسيون دو لا تكستور. هنا عندي لا تكستور صابل ليمونو ارجيلو، ليمون ارجيلو، ليمون ارجيل. يعني كل ما مشينا من هنا لهنا لا تكستور كتصغر.
مفهوم. وهنا كنحسبوا لو ديميديتي يعني نسبه الرطوبه او لا القدره على الاحتفاظ بالماء. اذا هنا عندي لو ديميديتي اي بوين دو فلتريسمون يعني نقطه التدبل، وهنا لو ديميديتي اي الكاباسيتي دو شون. دونك هنايا شنو كنلاحظوا بانه كل ما مشينا من الصابل للارجيل كتزاد يعني لا كونتيتي دو لو نون ديسپونيبل، وكتزاد كذلك يعني لو بورسونتاج ديال ليميديتي، وكتكبر يعني لو بوين دو فلتريسمون. لو سول هنا شنو كيقول لنا؟ لو غراف بيرميت دو مونتر كو واش يعني من هاد الكراف شنو المعلومه اللي نقدروا نستخرجوا. المعلومه اللي نقدروا نستخرجوا الوغ لو سول سابلو بريزونت فور كاباسيتي دو ريتونسيون اون نو. هذه غالطه، من هنا غالطه. علاش؟ لان السول سابلو عنده لي بارتيكول غروسي، وفاش كيكونوا لي بارتيكول غروسي كيكونوا الفراغات بزاف، اي دونك لا كاباسيتي دو روتونسيون كتكون ضعيفه ماشي فورت. دونك صح غلطه. Le sol a forte proposition particulière de particules يعني اللي فيه de forte proportion de particules fins هو الليمون ارجيل en une faible capacité de rétention en eau. لا ماشي عنده ان فورت بروبورسيون دو بارتيكول فان، يعني واحد النسبه كبيره ديال الجزيئات الصغيره منهم الارجيل اللي هما من الارجيل والليمون. هاد الارجيل والليمون كيكونوا حبيبات صغار فان، يعني المسافات او الفراغات بيناتهم او المسامات بيناتهم ضعافين بزاف، وبالتالي هاد لي بارتيكول كيشدوا لينا الماء. سيتادير عندهم ان فورت كاباسيتي دو ريتونسيون ماشي ان فيبل كاباسيتي دو ريتونسيون. بالنسبه لهادو دونك او بي غالطين. La texture du sol a une influence sur le réserve utile. يعني الماء اللي غيستعمل، هذيك البنيه ديال التربه عندها تاثير على كميه الماء. بمعنى بلو لا تكستور دو سول افي، يعني كل ما كانت البنيه ديال الحبيبيه يعني البنيه ديال التربه ضعيفه فين او دقيقه جدا، بلي لو ريزيرف ايتيل اوغمونت، يعني كل ما كتزاد الكميه ديال الماء المحتفظ به. دونك هذا صحيح. لو ريزيرف ايتيل اون نو d'un sol correspond à la quantité d'eau minimale retenue par non. هذه لا. اذا هنا اللي صحيح في السؤال 12 هو لا بروبوزيسيون سي. بالنسبه للدومين ديال لا جيولوجي، la Nouvelle-Zélande est connue par la présence de plusieurs phénomènes géologiques liés à la convergence des plaques pacifique de la plaque pacifique et de la plaque indo-australienne. Donc هاي عندي هنا في la figure 1 la plaque pacifique وعندي هنا la plaque indo-australienne، يعني كاينه واحد لا convergence بيناتهم. جيد. pour expliquer l'activité magmatique caractérise la zone de Zélande، يعني هاد لا زون زيلاند فيها واحد لاكتيفيتي ماغماتيك. باش نفهموها نوفو بروبوز ليتيد دو دوني سويفون، نقترحوا عليك تدرس المعطيات الاتيه. شنو هي المعطيات؟ لو دوكيمون 1 بريزونت ان كارت دو لا نوفل زيلاند اللي هي هذه لا فيغور ا، وكيف ما تشوفوا معايا هنايا فعندي هنايا هادو المثلثات كيتاشير الى يعني دي فولكان. هاد الخطوط المتقطعه على هاد الشكيله كتعطيني دي فوي سيسميك دو ميم بروفوندور، وهنا هاد الخط هذا كيعطيني دي غولييف اوسيانيك دو بروفوندور دو 6000 متر. بالنسبه لا فيغور بي، la figure B représente une coupe géologique au niveau de l'axe Y اللي كاين في la figure A. donc ها هو la figure A، ها l'axe XY، هاد l'axe XY اللي كيتخاد من تقريبا من وسط المجال اللي بيناتهم وكيمتد من الجهه ديال البلاك باسيفيك. شنو كيبين ليا؟ كيبين لي بانه شنو عندي لا فيغور بي. هاد لا فيغور بي شنو كنلقاوها؟ تلقاوها ان زون دو سيبديكسيون ديالاش ديال ان هاد لوسيون باسيفيك مالو كيمشي كيدخل تحت يعني البلاك اندو استراليان، وبالتالي هذه سيتين زون دو سيبديكسيون الا بينا نقولوا زائد كاع هذوك يعني لي كاركتيرستيك اللي كاينون مستوى بينيوف ولي زينومالي تيرميك انسي دو سويت. دونك هنايا
Le document 2 ci-d'après montre que deux lames minces et de roches métamorphiques R1 et R2. يعني اللي كاينين في لا فيغور 1 نمشيو لا فيغور 1 بي. ها هي لا روش R1 هي هذه في هذه المنطقة، ولا روش R2 في هذه المنطقة. شنو كنعرفوا حنايا؟ هنا كاين الماء، مفهوم؟ هنا كاين الماء، وهاد المنطقة لي غوش اللي كيكونوا فيها كيكونوا كاركتيريزي بالبلاجيوكلاز والبيروكسين شوية ديال، ولكن كل ما دخلوا لتحت كتزاد لا طومبيراتور وكيفقدوا الماء. يعني هادوك لي مينيرو اللي كانوا عند لا روش 1 ما غيبقاوش هما نيت، دونك ils vont subir دي شونجمون حيت كتغير لا طومبيراتور وكيتغير الضغط وكيتغير لا بروفوندور. اخر شونجمون هما تيعطيونا، يعني في اخر فاش يدخلوا لداخل كاع تيعطيونا الجاديت والكرونا، يعني واحد لي مينيرو اللي كيكونوا واحد لا روش. نمشيو نشوفوا حنايا بالنسبه للدوكيمون 1 في هذا فيغور. لا فيغور ا كتبين لينا لا روش ار 1 الميكروغرافي ديال لا روش ار 1، ولا فيغور 2 كتعطينا الميكروغرافي ديال لا روش ار 2. الا خدينا لا روش ار 1 اللي يعني مازال ما دخلتش في العمق ديال الارض، شنو كنلقاو فيها؟ تلقاو فيها الجي 1 البيروكسين والبي 1. شنو هو البي 1؟ البي اي هو البيروكسين، جي 1 هو الجلوكوفان، وبي اي هو البلاجيوكلاس. دونك جلوكوفان بلاجيوكلاس بيروكسين هادو ثلاثه المعادن اللي ممكن يكونوا في واحد الضغط اللي هو خفيف، واحد لا طومبيراتور اللي هو خفيفه. بالنسبه للار 2 شنو كنلقاو فيها؟ تلقاو فيها الجي ار يعني الكرونا، تلقاو فيها دي روش سميتهم الكرونا، تلقاو الجلوكوفان جي 1، وتلقاو الجاديت جي ا. هنا بالنسبه لا فيغور بي شنو كتعطيني؟ كتعطيني واحد لونسومبل ديال لي روش، واحد لونسومبل ديال لي روش اللي هما مثلا لا روش ا فين كتكون في واحد الظروف اللي فيها يعني كتخلي تكون عندي الكلوريت لاكتينوت البلاجيوكلاس في لا روش ا. هاد لا روش ا فيها واحد الفيبل بروفوندور مي واحد لا طومبيراتور موين. الا مشينا لبي فيها شنو؟ دونك فيها الجلوكوفان بلاجيوكلاس. الا مشينا للسي فيها الجلوكوفان والجاديت، والا مشينا لدي كنلقاو فيها الكرونا والجاديت والجلوكوفان، مفهوم؟ اذا هنا هاد الصخور هادي تيختلفوا، اولا هاد يعني المعادن تيختلفوا على حساب لي كونديسيون ديال لا طومبيراتور اللي كاينين عندنا تمايا. اذا الا مشينا لهنايا لي دوني دو دوكيمون 1 permettent d'affirmer que le document هذا شنو كيعطينا؟ شنو يخلينا نقولوا لانومالي تيرميك نيجاتيف او نيفو د لا فوسي اوسيانيك. هاد لانومالي تيرميك يعني شنو؟ مثلا هنا كاينه 500، ولكن فاش كتدخل الصخره هاد 500 تلقاوها ما بقاتش هنايا، ولات على الانتيريور. هاد الالف اللي كانت في هاد لو نيفو ديال ما بين 100 و 200 متر كنلقاوها ولات في واحد لو نيفو ديال اكثر من 3000 عفوا كيلومتر، دونك كتولي في واحد لو نيفو اخر. اذا هنا هذيك كنسميوها لي زانومالي تيرميك اللي كاينين جهه لا فوسي اوسيانيك. دونك هنا لي زانومالي نيجاتيف ماشي بوزيتيف، نيجاتيف يعني او نيفو دو لا فوسي اوسيانيك. اي لا ديستريبيسيون دي فوايي سيسميك، التوزيع ديال لي فوايي سيسميك لو لونغ دو لا بلان دو بيو على شكل مستوى بنيوف incliné vers le nord-ouest sont des marqueurs d'une subduction de la plaque pacifique. يعني شنو؟ هاد لا بلاك باسيفيك داخله، هادشي كامل كيانديكي بان هاد البلاك باسيفيك داخله تحت لا بلاك اندو استراليا. دونك هادي لا بروبوزيسيون كتبان سليمه ما فيها حتى شي مشكل، وهي اللي غادي تكون صحيحه، وغادي نشوفوا دابا علاش الاخرين ما صحاحش. لانومالي تيرميك نيجاتيف او نيفو د لاك ماغماتيك ماشي وي نقدروا نحسبها. اي لا ديستريبيسيون دو فويي سيسميك لو لونغ دو بلان دو بينيوف انكليني فيغ لو نواست سون دي ماركور دين سبديكسيون. يعني هادشي نحسبوه كاملين صحيح ونغمضوا عينينا على هاد لاك ماغماتيك دو لا بلاك اندو استراليان. واش لاندو استراليان هي اللي دخلت تحت الباسيفيك؟ دونك هادي غلطه. لانومالي تيرميك بوزيتيف، دونك هنا بوزيتيف كتكون على ليكستيريور ماشي للداخل، دونك هادي غلطه دوبوي لو ديبار. لانومالي تيرميك بوزيتيف حتى هادي يعني مشات او ديبار. دونك اللي صحيحه هو الاختيار رقم 1. Le passage de la roche 1 à la roche 2 confirme qu'au niveau des zones de subduction, on observe un métamorphisme de quoi؟ يعني
هنا باش ندوزو من لاغوش 1 لاغوش 2. ها هي لاغوش 1 ها لاغوش 2. فاش كنمشيو من لاغوش 1 لاغوش 2 غتزاد لا طومبيراتور وغتزاد لا بريسيون، ولكن بشكل مختلف. شوفوا معايا هاد لاغوش 1 لاغوش 1 شنو فيها؟ فيها البيروكسين والبلاجيوكلاس والجلوكوفان. دونك شكون اللي فيه بيروكسين والبلاجيوكلاس والجلوكوفان؟ دونك بلاجيوكلاس جلوكوفان. دونك نقدروا ناخذوها هي لا بارتيكول بي او لا غوش بي. غتحول لنا الار 2 اللي فيها الجاديت والكرونا اللي هي دي. دونك بي باش تمشي لدي شنو اللي كيتزاد اساسا؟ اللي كيتزاد اساسا بواحد الشكل كبير هو لا بريسيون. وبالتالي هنايا هاد يعني بالنسبه للسؤال 13 جوج اللي الاساسي عندنا شنو هو؟ الاساسي عندنا شنو هو انه فاش تحول ليا مثلا الان ار 1 لار 2 شنو اللي كيتغير؟ الا لاحظتوا الار 1 راه هي بي والار 2 هي دي. دونك باش نمشيو من بي لدي راه كنهبطوا، وفاش كنهبطوا شنو الفاكتور اللي كيتغير؟ البروفوندور ولا بريسيون ماشي لا طومبيراتور. دونك هنا لو شونجمون اللي كيوقعوا باش نتحولوا من ار 1 لار 2 هو الموضوع ديال السؤال 13 جوج. لو باساج دو لا ار 1 à la R2 confirme qu'au niveau de la zone de subduction on observe un métamorphisme. واش à haute pression à haute température لا، ا هوت تمبيراتور لا. دونك ا و بي ما غاديش نقبلهم. علاش؟ كيهضروا لي على ا هوت تمبيراتور وانا ما عنديش ا هوت تمبيراتور، عندي ا هوت بريسيون. جيد. دونك هنا السي و دي كيهضروا لي على ا هوت بريسيون ا هوت بريسيون مزيان، ولكن شنو الفرق بيناتهم؟ هنا قال لي في السي ا هوت بريسيون دو لا بلاك اوسيانيك بلونجونت. à haute pression ديال la plaque provoque une déshydratation de la périodotite mantélique. ماشي le périodotite mantélique qui va subir une déshydratation. À haute pression qui affecte les roches de la plaque océanique plongeante en provoquant leur déshydratation. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire qu'au niveau de la zone de subduction on a une haute pression. Cette haute pression s'effectue au niveau des plaques ou bien qu'elle va subir, ou bien la plaque plongeante elle va subir une haute pression, ou la haute pression provoque sa déshydratation. Et donc la réponse il y a la réponse D. Le document ou bien la question 14. La question 14. Le document suivant représente une coupe réalisée au niveau de la falaise vive de la côté de Tmara. يعني في جهة تمارا عندنا واحد لا فاليز فيف غادي نديرو ليها اون كوب، وهاد لا كوب هي اللي درنا وغادي نشوفوها. عندي لونيتي سي 1 et C2 composé de deux كالارينيت، ولكن هاد لي كالارينيت سون تيوليان يعني عندهم اصل ريحي. مفهوم؟ سي 3 هادو سي 1 و سي 2 قلنا كالارينيت ايوليان يعني اصل ريحي. لونيتي سي 4 عندها حتى هي كالارينيت ولكن صابل موين او غروسي يعني اما نهري اما بحري. لونيتي سي 3 بريزونت دي ميم كاركتيرستيك سورتو sur tous les points d'observation يعني الديبو كونتينونتال انريشي ديليمون مارا. ما عليناش نمشيو دابا نشوفوا الشكل. عندي هنا 3 كولوني اللي بغيت نقول. دونك عندي لابلاج دو تمارا الهرهوره ودار السلطان. جيد. السؤال دونك هنايا عندي لي سي 1 سي 2 سي 3 et سي 4 ainsi de suite. السؤال الاول pardon. L'unité C3 est datée de même âge. l'unité C3 هنا وهنا وهنا يعني في هرهورة في دار السلطان وفي تمارا عندها لو ميم اج او نيفو دي 3 ريجيون تمارا هرهورة دار السلطان. علاش؟ puisqu'il est limité par les mêmes couches. هنا هادي صحيحه حسب المبدا ديال الاستمراريه. فاش كتكون عندنا في واحد البلاصه بعيده، في واحد البلاصه مثلا في واحد المساحه مثلا 15 20 كيلومتر بين منطقتين، وحده
عندي واحد الطبقة إكس محصورة ما بين الطبقة أ و بي. نفس العملية في المنطقة مثلا ديال الهرهورة، نفس العملية في المنطقة اللي قريبة ليها ولا اللي بعيدة عليها. دونك فاش كتكون واحد الطبقة محصورة بطبقتين في منطقتين مختلفتين، هاد الطبقتين ولا هاد الطبقة عندها نفس العور. علاش؟ لأنها كتكون محصورة بينهم. إذا هذا لا بروبوزيسيون هادي صحيحة. علاش؟ لأن عندي السي محصورة ما بين السي 4 و السي 2، لا سواء في دار السلطان، سواء في الهرهورة، سواء في تمارة. دونك هذا صحيح. السي C3 est formé à des périodes géologiques différentes au niveau des trois régions, puisqu'il n'est pas la même épaisseur. واخا ما يكونش عندنا الميم épaisseur ماشي معناتها انها تكونت في اوقات مختلفه. راه ممكن ان ترسب بنفس الكميه في المنطقه بثلاثه وتكون تعرضت مثلا للحت او لعوامل مناخيه ونقدروا ما نلقاوهاش كاع مثلا. اذا هذه ما صحيحاش. لينيتي سي 3 دو تمارا ايدي اي دو ميم اج كو لينيتي سي 1. يعني سي 2 اللي كاينه في تمارا، سي 2 ديال تمارا مالها الا لو ميم اج كو سي 1 ديال دار السلطان. علاش؟ لانها puisque la différence léthologique entre deux peut s'expliquer par la variation latérale. لا ما يمكنش ما يمكنش هذه غادي يكون عندها الميماج مختلفين. Les unités de la colonne de Tmara ont été déposées pendant un intervalle de temps géologique plus court que les unités. لا ما يمكنش، لا ما يمكنش. شتي دابا كاين واحد المساله مهمه باش نفهموها. راه السي 1 واخا تبان لكم كبيره هنايا وهنا ضعيفه شويه وهنا منعدمه، راه غير هاد السي 1 راه كاين ترسبات مثلا ولكن تعرضت اولا المنطقه تمارا مثلا الوقت اللي كان خصها ترسب كان تراجع بحري وما ترسباتش، بينما كاين تجاوز بحري في مناطق اخرى اللي قريبه منها الى اخره. بالتالي هنايا هاد لا بروبوزيسيون اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون ا. ان فوسيل دو فاسياس، ان فوسيل دو فاسياس. دونك هنا هاد لا فوسيل دو فاسياس كاين عندنا ان فوسيل دو فاسياس مستحثه سحنيه وكاين مستحثه ستراتيغرافيه. شكون هي المستحثه السحنيه؟ شكون هي المستحثه السحنيه؟ لان كتعطينا واحد الفكره على السحنه اولا على شنو هي السحنه. هي مجموع المميزات ديال المنطقه اللي كتكون فيها هذيك المستحثه. دونك حنا في السؤال رقم 15 هنا هاد لا فاسياس او لو فوسيل دو فاسياس. ان فوسيل كي بيرميت دو داتي افيك بريسيسيون une couche géologique. C'est un fossile qui permet de dater avec précision une couche géologique. Il permet la datation غير هو c'est un fossile de faciès ماشي stratigraphique. هاد الفوسيل دو فاسيس نقدروا نستعملوها حاجه اخرى من غير لا داتاسيون. تقدر تعطينا شي انديكاسيون ضعيفه ولا ماشي بحال لا فوسيل ستراتيغرافيك. لا فوسيل de faciès caractérisé par une grande extension géographique. العكس هذه كتكون عندها الفوسيل فاسيس كتكون عندها واحد هي منتشره بزاف عبر الزمن وليس عبر المكان، يعني ماشي عبر الجغرافيا. اي كاركتيريزي بار اكزيستونس بوندون ان كورت ديغي، مده قصيره. ماشي لا فوسيل فاسيس، هذيك لا فوسيل ستراتيغرافيك. دونك سوا هاد البروبوزيسيون ا والبروبوزيسيون بروبوزيسيون بي والبروبوزيسيون سي بجوجهم كيعرفوا لنا لا فوسيل ستراتيغرافيك. دونك ما عندهم حتى علاقه بلا فوسيل دو فاسيس. حتى هادي يعني ما كتقدرش هادي دونك هادو بثلاثه او بي و سي بثلاثه مميزات ديال لا فوسيل ستراتيغرافيك. يعني كتقدر عندها ان غراند اكستونسيون جيوغرافيك و الى فيكي بوندون ان كورت ديغي و يعني تقدر داتي لينا افيك بريسيزيون واحد ماشي بريسيزيون بالضبط ولكن المهم ان داتاسيون غولاتيف ديال ان كوش جيولوجيك. دونك اللي نقدروا نقولوا على لا فوسيل دو فاسيس حتى وحده من هادو بثلاثه ما صحيحه. اللي صحيحه هي ايتشين فوسيل كاركتيرستيك دان باليو انفيرونمون. انفيرونمون شنو تنقصدوا بها؟ تنقصدوا بها
يعني واحد البيئة معينة، ولكن باليو يعني شي حاجة قديمة. دونك البيئة القديمة ديال واحد المنطقة معينة، وبالتالي الاقتراح اللي صحيح هو لا بروبوزيسيون دي. فينالمون دون لو غلوف تيغستر، هنا هذاك السؤال يعني هاد السؤال هذا هو الاخير رقم 16، ولكن الا حسبته السؤال واحد راه كانوا فيه جوج الاسئله، والسؤال 10 و11 و13 حتى هما كانوا فيهم جوج ديال الاسئله، بمعنى او توتال كاين 20 سؤال يعني على 20 نقطه، وعاد كتبقى لا بارتي ديال الديداكتيك بوحدها. اذا هنايا دون لو غلوب تيغستر يعني مشينا خدينا الكره الارضيه ودرنا ليها هذاك التقسيم. كاين يعني القشرة الأرضية، القشرة المحيطية، الرداء علوي سفلي، النواة الداخلية، النواة الخارجية. هادو بيناتهم واحد المجموعة من التقسيمات، واحد المجموعة من لي ديسكونتينيويتي. علاش؟ لأن ديك التيست ديال السرعة كان ديال السرعة ديال لا فيتاس دو لونغ هنا تيبين بأنه راه فاش كندوزو من القشرة للرداء العلوي كتبدل السرعة، كتغير من الرداء العلوي للرداء السفلي، سيتادير كيل يا ان شونجمون دو لا كومبوزيسيون. بالتالي هنايا العلماء سموهم هذوك دي ديسكونتينويتي. فاش كندوزو من من حاجه لحاجه، يعني من لي كروت سواء اوسيانيك ولا كونتينونتال عند لي مونطو سوبيريور، من المونطو سوبيريور عند مونطو انفيريور، سماوهم دي ديسكونتينويتي، انقطاعات. غير هو في كل بلاصه كاينه واحد لا ديسكونتينويتي. السؤال ديالنا هو entre plusieurs discontinuités qui séparent les enveloppes terrestres, la discontinuité de Moho هي اللي qui sépare la croûte du manteau supérieur. هذه صحيحه. اول يعني ديسكونتينويتي هو الديسكونتينويتي ديال موهو. شنو كتقسم لينا؟ كتقسم لينا الرداء العلوي مع لا كروت اوسيانيك. هذه الجمله يعني صافيه لا غبار عليها، وبالتالي غادي تكون صحيحه. كاين لي ديسكونتينويتي دو غوتنبرغ ليما ديك نورا، ولكن كي سيبار لو نوايو دو اكسترن لا، هذه غلطه. كي سيبار لو موندون انفيريور انو مايو اكسترن لا، حتى هذه غلطه. كي سيبار لي توسفير دو مونتون. دونك اللي صحيحه هي لا بروبوزيسيون دي. الله يخليكم بغيت ناكد لكم غير واحد الحاجه هنايا. هذه راه الدوره ديال دوجنبير، مازال غنديروا الدوره ديال يناير، مفهوم؟ غير هو كاين واحد المشكل في الدوره ديال يناير فيها 40 سؤال، ولكن هذوك لي تيست اللي تلقاو يعني فيهم غير 34 سؤال. يعني الا درناها غادي نبقاو لينا تقريبا واحد 6 ديال الاسئله. قبل ما نلوحوا هذاك الفيديو ديال دوره يناير 2018 اللي لقى الاسئله 35 و 36 37 38 39 40، يعني 6 الاسئله الاخيره من الامتحان ديال دوره دوجنبير 2018 يصيفطهم لينا، او اللي يكتب لنا التعليق باش نتواصلوا معاه في الجيماil ولا عبر الهاتف باش يصيفط لنا هذوك الاسئله باش نديروا التصحيح كامل ان شاء الله. نلتقي في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.